अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अक्सर लोगों पर जादू किया जाता है, तावीज़ात डाली जाती हैं। जब वो पुराने हो जाती हैं या वो बहुत ही ख़तरनाक होकर बीमारी की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं, तो उसको ख़त्म करने के लिए ये बहुत ही बेहतरीन दम है। ये आपने दम सुनना है, उस मरीज़ को पास अपने बिठा लेना है और पानी लेना है। पानी आबे ज़मज़म का हो तो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो बारिशी पानी हो, वो साफ़ सुथरा हो, पीने के काबिल हो, वो आपने अपने पास रख लेना है और उसके ऊपर दम करना है। मरीज़ को भी ये सुनाना है। 40 रोज़ तक आपने इसको तवातर के साथ करते रहना है। इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात उसको जितनी भी मूज़ी मर्ज़ होगी, कैंसर हो, टीबी हो, कोई और मसला हो, काला यरकान हो, सबसे आराम आ जाएगा इंशाल्लाह। अगर कोई बच्चों की बंदिश हो, औरतों की यूट्रस का रहम का मसला हो, बच्चेदानियों का मसला हो, सौलियों का मसला हो, सारे के सारे मसले इंशाल्लाह इससे ठीक हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انت شافي لا شفاء الا شفاؤك يا الله، شفاعا لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، يا شفاعا لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاعا لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله، شفاء لا يغادر سقما ولا الماء.
اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك يا الله شفاء لا يغادر سقما ولا الماء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.